قلت له هي عرفنا هادشي بالليل، عرفنا من الولد الصغير كان عنده شي 19 و 20 سنه. ما غاديش نقبلوها الصراحه. علاش؟ ما اللي دار ماشي مزيان، بحق حنا مسلمين وبغينا نوريو الناس من الاسلام كيقول لنا خصك، comment on dit، pardonner، تسامح. والولد باقي صغير، ما غاديش نحكموا عليه ولا نذبحوا ولا شي حاجه. دار غلط، ديالنا حنا الشكاله ديالنا يمكن على البوليس والولد لا يسامح. الشهر ديال رمضان حنا غنبينوا حنا المغاربه وحنا مسلمين كنسمحوا. ال racisme ما غاديش نقبلوها، بحال واحد يمكن عمره ما خرج من بلادو، ما كيعرفش شنو هي الاسلام، ما كيعرفش شنو هي العرب. حنا اكثر اللي نقدروا نبينوا هي دابا اليوم يعرفوا شنو هي مسلمين. نقولوا on lui pardonne، الله يسامح، باش تا هو عنده encore une vie après هادشي، ما يكونش تا هو حياته كامله يقول ظلموني ولا شي حاجه. دار غلط، طلب مسامحه، من بعد كاين le côté juridique.